اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. عندنا حالتنا النهارده، الكيس بتاع النهارده واحده عندها 36 سنه زي ما احنا كاتبين كده. female presents with numbness and weakness in the left side of her face. زي ايه الرسمه دي عندنا كده؟ جالها numbness weakness، وده ايه كان الصوره ايه اللي متاخده لها for several days as shown. يعني زي ما واضح عندنا في الصورة شكل معين كده، وعندها ايه في الناحية الشمال بتاعتها numbness ايه وweakness، وبقى كذا يوم. no other abnormalities، يعني الست ما اشتكتش من اي حاجة اخرى، ما فيش اي complaints من اي نوع اخر. السؤالنا اليوم what is the next best step in management؟ هتعمل لها ايه او هتعمل لها ايه حضرتك؟ ايه النكست ستيب اللي هتتاخد مع هذه الحالة؟ فدي من الاسئلة اللطيفة. وفي الجاي اصعب، يعني حاجات ايه هنصعد قريب، في شغل كبير جاي ان شاء الله. والإجابة هنزلها لكم خلال ال 48 ساعة الجاية كما تعودنا. ولكن قبل ما أختم هذا الفيديو أحب أقول لكم بشيء مهم جدا، عشان يبدو إن اليوتيوب ما بتوصلش الفيديوهات لكل الناس اللي عندي، فأنا يعني مضطر أكررها تاني، وأرجو منكم المساعدة إنكم توصلوا هذه المعلومة لزمايلكم من كل مكان، في المستشفيات، في العيادات، في الكليات إلى آخره. هذه المعلومة القادمة الهامة اللي هي بقولها وأعتز بيها، إن جميع تقريبا محاضرات البطنة ورسم القلب والأشعة والكلينيكال والأطلس موجودين، وهيلمانات تانية موجودة مجانا حاليا، ميديكال ثيرابيوتكس، أشعة ECG، emergency medicine وبطنة، كل ده موجود دلوقتي حاليا في www.midlearn.academy، اللي هي الموقع اللي انا استقريت عليه بالنسبه لي، مستريح فيه وحاسس ان هو ده اللي ان شاء الله يطلع الابداعات القادمه باذن الله. الموقع ده والله بامانه يعني فيه ما لذ وطاب من امراض البطنه والكلينيكال والاكس رايز، وفي الكترونيك بوكس زي ستايل ابس كده للثيرابيوتكس وللكلينيكال ديسيجن ميكنج. هيعجبكم جدا، بس الرجاء الوحيد ارجوكم يعني شير المعلومة دي مع الآخرين. يعني عندكم مليون نوع سوشيال ميديا من نوع كذا، ابحطوها عليها للناس زمايلكم بس تعرف، عشان أنا مش هقدر أوصلها لل100,000 مشترك، و110 وصلوا النهاردة 110,000 مشترك، يعني مش عارف أوصل لهم حتى المعلومة الجديدة دي. فناس كتير كل يوم يسألوني يا دكتور طارق، يا المحاضرات مش في اليوتيوب؟ ما هي موجودة في حتة، وأفضل ده معاها الصور والPDF، وأجمل بكتير زي ما هتدخلوا عليها دلوقتي وتشوفوا. فده الحاجة الوحيدة اللي بطلبها منكم، وأرجو تعملوها. الحاجة بس نرجع بقى لسؤالنا، اللي هو الحالة دي اللي جات لها numbness weakness في left side of her face، ودي صورتها for several days, no other abnormalities. What is your next step in management؟ يلا حطوا لنا الإجابات تحت، وفي وانا احط اللينك بتاع دوت اكاديمي في الكومنتس تحت هتلاقوه، وتحت الفيديو. ولكن حطوا لنا اجاباتكم تحت كده، ويا ريت اسم الدوله بقى برضو بنسعد بالباقه الجميله بتاعتنا من الجميع. اهي الصوره والديسيجن بتاعك او بتاع حضرتك تقولوا لنا النكست ستيب في المانجمنت بتاع الحاله دي. يلا الى اللقاء ان شاء الله باذن الله قريبا. شكرا جزيلا.